عايزه اكمل كلام الاستاذ سلوم. عايزه اقول له حضرتك انتقدت مصر كذا مره، ودي ما كانتش اول مره. لما انتقدتها ان احنا اللي محتاجه الفنانين السوريين والدراما السوريه، وانتقدتها في نطق اللغه العربيه، وحضرتك دائم النقد، يعني ما كانتش اول مره. وان احنا مستنيين الفنانين السوريين يعملوا دراما. على فكره والله العظيم احنا عندنا خريجين معهد تمثيل وغير خريجين معهد التمثيل الشباب، عندنا ناس ممثلين جبابره قاعدين في البيوت عشان مش لاقيين ربع فرصه من اللي بياخدوها فنانين من دول عربيه واولاد الفنانين طبعا. فما ينفعش بعد ما يعني يبقى عندكم فرصه، او يبقى عند اي فنان جاي من اي دوله عربيه فرصه انه يشتهر ويبقى عنده كارير وشغل في مصر ويتعرف على الشعب المصري، وبعد كده يتقال عليه ان احنا اللي محتاجين له. لا، ده الفرصه اللي هو خدها شباب كتير قوي وفنانين كتير قوي قاعدين في بيوتهم يتمنوا ياخدوا الفرصه دي، بس علشان مصر فاتحه بابها لكل الدول العربيه ولكل المواهب. بنقول تمام، لكن كمان نبقى احنا اللي محتاجين الفنانين عشان يجوا عندنا يعملوا لنا دراما. ده كده كتير قوي بصراحه. وعلى فكره انا ما كنتش اعرف اسم حضرتك غير لما جبت اسم مصر. يمكن جهل مني وجهل من ناس كتير قوي برضو ما كانتش تعرف اسمك، رغم انك ليك اعمال كتير، غير لما جبت اسم مصر. لكن هي دي الحقيقه. رغم ان انا على فكره متابعه جيده لبعض الدراما السوريه، ومنهم مسلسل الفصول الاربعه باجزائه كلها عجبني جدا. يعني على فكره الكلام لازم يكون في حدود المنطق والعقل علشان نقدر نستوعبه. فهنحتاج ندي فرص لحد جاي من بره ازاي، واللي عندنا اصلا مش واخدين فرصه.